زينو، قلت بقول زينو، قلت الياس. زينو طبعا، زينو اللاعب السوري الشقيق، يعني ايضا شويت زينو، يعني يعتبر من اللاعبين اللي هذه برا. صلاح وشايت، يشوت زين ويحط جول، ويحط جول زين. هذا هو زين، انت زينو، وهالكرة هذه احسن من الزينو. يعني باللحظة اللي نقول شويت يمكن ما صارت 5 ثواني، وبالفعل يسجل. 7 دقائق، 7 دقائق الاولى او 9 دقائق، 9 دقائق يسجل، دقيقة 9، بالدقيقة 9 يسجل. زينو شوفه، سلام عليك، وبالشمال يعني وباليمين طبعا اقوى، لكن هذا اللاعب اللي لازم عنده شمال صح. شوف الرفعة حلوة، شوف الرفعة، شوف هني تصلحت ايضا من اللاعب مع زينو اللي هو في الامام. زبن يمكن، وهذه شوطه من الشمال، هذا عبد الرحمن الموسى لما رفعها، هي بداية الهجمة وهي بداية الجول في الدقيقة 9. وشوف سلام، سلام عليك من زبن العنزي الى زينو.